اهلا وسهلا، السلام عليكم. كي دايرين البنات؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذه هنايا في ال marché تاع La Courneuve. ال marché ديال La Courneuve البنات تيكون نهار ثلاث والجمعة والحد. غادي نبدا لكم البنات من هذا القنادر هذا تاع الدار. هانتوما القنادر هكا تاع الدار 7 يورو. كاين هذا الموديل وهذا تاع المبوبره. كاين عاود هذا الموديل. البنات هكا في الالوان هادو 7. كاين هذا الموديل 7 اورو. هانتوما 7 اورو فيهم الالوان فيهم les tailles البنات 7 يورو. هانتوما فيهم الالوان فيهم les tailles فيهم الموديل 6 اورو 7 يورو. هانتوما هذا الموديل حتى هو 7. هانتوما الاشكال هادو هكا تاع المبوبره. هانتوما بحال هكا 7 اورو حتى هما. هاد الشكل باغي 7 اورو. هادو هاكا هما 7. هادو 7 اورو البنات، كلشي 7 يورو. les robes هكا تاع الكنادر تاع الدار 7 اورو. هانتوما غندولو شوية هنايا. عندكم هذا les ceintures هادو تاع هادو. هانتوما les ceintures البنات 5 يورو. هكايا تاع Aldo يا البنات، الماركة تاع Aldo. هانتوما 5 يورو، 5 اورو البنات. عنده les gants هكايا الصباعيه. هانتوما هكا في الكحل وفي الخضر. اللي قالتها البنات 3 يورو. كاين عاود هذا les ceintures هكايا صغار حتى هما 3. الماركة ديال Aldo يا البنات. هانتوما les bonnets. يلا شدي عندك d'accord les bonnets les bonnets تاع Aldo يا البنات هكا في الكحل، كلشي في الكحل. Aldo حتى هما c'est la marque Aldo 3 يورو. Les socquettes, le socket Aldo 2 يورو. هانتوما 2 يورو. هنايا هذا les chapeaux هكايا الطربش هادو 5 يورو. هانتوما حتى هما Aldo، la marque Aldo 5 اورو. هادو les accessoires البندويات les serre-têtes les accessoires البنات 2 يورو 2 يورو. هانتوما طوينكات الحلقات هاد ال collier هذا، شفتوا ال marque تاع L2 البنات، هانتوما deux كلشي 2 اورو البنات. هنا البنات عندكم les manteaux هكا تاع الرجال، هذا ديما اللي تيجيب هادشي تاع الماركة. هانتوما فيهم هكا les vestes، فيهم les manteaux بحال هذا. C'est quoi? Quelle taille ici? XL. C'est combien celui-là? Regardez. 15 euros. 15. Ça va? 15, 15. Ouais, il est bien. 10 euros, 10 euros, 10 euros. Ouais, هانتوما البنات الماركة كيدير 95 اورو، هنايا 15. هانتوما لا مازال عنده، هانتوما راه عنده بزاف البنات، هانتوما 15 اورو. هانتوما les tailles، فيهم les tailles M، فيهم M، فيهم L، Allez madame, allez madame, allez madame, Et allez, on regardez S. le modèle, regardez. 15 البنات. وهنايا les joggings، تيجيب ديما هذا les joggings هادو واعرين. Tu vois déjà poubelle ça? Ça va pas toi. C'est ça? Ça poubelle monsieur. هانتوما فيهم في ال gris وفيهم في ال bleu marine، 5 يورو هكا في ال gris وفي ال bleu marine. هانتوما 15، 5 يورو pardon، 15. بالي ديما في هاد les manteaux هادو 5 اورو البنات. هنايا عندكم البنات المواعن هكا des marmites 20. J'ai mis ça à 20. Et ça c'est combien? Ça, je te fais à 10. Ça, je la laisse 80, je te la fais 40, mais ça vaut 200. C'est top chef. 3 4 Eh, top 4 chef. واي قال 80 خليهم ب40. هانتوما كتحيد Mon copain, mon ami. تحيديهم هذا 40 اورو، هادي 20. هانتوما les poêles خلاهم غير ب10، راه كبار البنات. هانتوما 10، هادي قالك normalement 40 يخليها ثقيلة، يخليها ب20. عنده تاع les crêpes، عنده هادو تاع celui-là c'est combien؟ Allez, mon petit frère. Ça, je te la fais, c'est cher, ça je te la fais 20 euros pour là. C'est des poignées démontables, madame. Ouais. Top chef, hein. Pas si 20. tu connais. Oui, oui. 50 balles, hein. Moi, j'ai pas des trucs chinois ici. Ouais. Y a rien. كتحيد ليه اليد البنات. Ça, je vous les laisse 20. à 20, hein, vous savez. C'est dans des 30. Allez. عنده البنات هانتوما les poêles هادو Ça, je vous 15. laisse à 15, je te fais 12 pour toi, ouais, t'es client. Et ça vaut C'est de 25 euros, c'est les top chef. Ouais. Ça, c'est du top chef. Ouais. Moi, j'ai pas autre chose que la هادو marque top قال لك chef. يخلوه 15 يخلوهم ب 12. Allez, هادو non, بقالي زوينين، هذا تنشري عنده ديما. allez. Les nappes بقالي à 5 تاعو euros, c'est ça. تقال، ديروهم في الكاز، ديروهم في الضو، les plaques تاع الضو كي C'est magasin, ça. Ça marche C'est très ça, bien. Ça, c'est ça. هادو 30. T'as remarqué? هادو فيهم 33. Je sais pas. هادو فيهم 44. Je la laisse à 20. La guiole, la top chef. وهنا البنات عندكم السراول هكايا على البصله 1 euro البنات. و هانتوما 1 euro البنات، فيهم هكا في الكحل وفيهم في البيج. هانتوما 1 euro، لا غلا على مسكين. هانتوما البنات اورو السراول هكايا تاع الفصاله 1 euro. ما علينا البنات. 1 euro. وفيهم les tailles، فيهم Mesdames, profitez, 1 euro le pantalon proposé, 1 euro le pantalon. فيهم toutes les tailles البنات، اورو. هنايا البنات عندكم السكة، هانتوما البنات السكة. فيها هكا ال marron، هاد la couleur هادي. كاين هادو تاع Michael Kors، هما فيهم الالوان، هانتوما الالوان، هانتوما في ال marron كلشي. هادو البنات 10، 10. كاين نعاود هادو شويه كبار، هادو كيف الكحل، هكايا في argenté، في ال beige، ال bleu ciel، bleu marine، هكايا في ال doré، هكايا في ال bleu، bleu ciel. فيهم الالوان البنات، هانتوما الاشكال والانواع. كاين عاود هاد الموديل، هانتوما ديال Michael Kors. كاين هاد الموديل، هانتوما هادو فيهم الالوان، كلشي 10 البنات، 10 euros. هاد الجهة 6، من هنا 6 يا البنات، هانتوما 6 euros. C'est la dernière, prenez alors. هادو 6 يورو البنات، هانتوما. هانتوما هذا Donne-moi, madame, quand je fais comme ça fait mal au dos. Il ne faut pas tirer la main. Les deux. Ouais, donne-moi 2 euros, s'il vous plaît. هادو 12. كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل تاع دغزال، هادو 12 البنات، هادو 12 اورو، هانتوما 12. ومن هنا 6، هادو تاع 6 اورو. كاين فيهم هاد الشكل، هاد la couleur هادي، وفي هاد la couleur. ما علينا البنات. 6 euros. هنا البنات عندكم تليجة الحرير، هانتوما البنات تليجة الحرير في ال blanc، كيف les couleurs، 20 اورو. هاد اللون هذا واعر. كاين عاود هذا تا هو غزال البنات، شفتو 20 اورو البنات، 20 اورو تيجي الحرير. كاين عاود هاد الموديل هكايا في الكحل، هكا هانتوما واعرين البنات، تيجي الحرير avec la doublure، avec la doublure البنات. C'est la 35 euros, madame. هنا عندكم la soie البنات، هنا c'est la soie 10 يورو les 3 متر. طايحة يا البنات، طايحة وثقيلة. 10 euros les 3 متر البنات، هانتوما ثقيلة وطايحة. فيها toutes les couleurs البنات. 10 يورو les 3 متر. هنايا جوهرة حتى هي 3 متر 10 euros. عندهم même هادو البنات perlé هكا تاع تكاشط حتى البنات هكا في ال bleu ciel ومنبتين. كاين هكا في هذا الخضر، في البيج. C'est combien؟ 90. هانتوما 90 اورو البنات. هكايا perlé. هانتوما 90 اورو. واعرين البنات. كاين عاود هاد الموديل البنات تاع المبوبرا وفيه هكايا ال brillant، المبوبرا وفيه ال brillant. هادو 20 يورو هانتوما 20 اورو. وفيها الالوان ديالها هكايا في الموطارد. هانتوما موطارد هكايا تاع النمر. كاين هكا في ال rose بحال هذا اللي وريتكم 20 يورو البنات. هكايا في الغوج. هادو المبوبرا هكايا اللي المبوبرا البنات 20 اورو. هذا تبارك الله عنده tissu، عنده le choix.